اتو tous معكم أزور محمد علي. في لا فيديو ديال اليوم غادي نهضر لكم على كيفية انسكريبسيون دو سيت كامبوس فرانس ماروك بالنسبة للطلبة اللي بغاو يمشيو يكملو القراية ديالهم في فرنسا. أول حاجة فتحو النافيغاتور بريفيري ديالنا سوا جوجل كروم موزيلا اوبيرا. انا نخلي لكم اللين في لا ديسكريبسيون. يمكن جوجل تكري ايتود ان فرانس هو يعطيك لو سيت. انا نخلي لكم اللين في لا ديسكريبسيون. هذا هو لو سيت ديالنا. نمشيو نكليكيو على جو مانسكري باش نسجلو في هذا السيت. اول حاجه نختاروا ليسباس كامبوس فرانس ديالنا. بيان سور نو on va choisir l'espace campus France Maroc. s'il y a quelqu'un d'autre il va choisir son pays. alors espace campus France Maroc. d'accord, cliquez عليها. après طلبونا باش ندخلو لي زانفورماسيون ديالنا. ادريس الكترونيك نيسيسير ضروري. الادريس الكترونيك فيها فين يعني هي الوسيط ديالنا فيها اذا كانوا شي معلومات. الساعه ديال لي ريبونس الجامعات ملي كيردوها يردوا علينا في سواء هنايا في لو سيت سواء في لادريس ايميل على حساب لونيفرسيتي. كل لونيفرسيتي عندها لا ميثود ديالها بوحدها. الوغ نكتبو ايميل. نعاودو نكتبو الايميل. ابخي نطلبولنا ليزونتيتي ديالنا نون دو فامي لي زانفورماسيون نعدل كنعدل وصافي. نمسح حاجه ما صحيحه هنايا. نون نخليها خاليه. برينون هادي سكس ماسكولين دات دو نيسونس بازار نعدلو 12 فوالا ديزولي 27 12 40 et de naissance bien sûr au Maroc. Lieu de naissance pour moi c'est Tanger. Nationalité marocaine bien sûr. On choisit le Maroc. Bien. Alors la pièce d'identité. نختاروا la pièce d'identité ديالنا. عندنا اختيار بين carte d'identité titre de séjour passeport. هادلو اللي بغى يشوف كل واحد يعدل اللي بغا اللي كيفضل. الاحسن لك كارت ديدونتيتي احسن فيها المعلومات ديالنا كاملين. دات ليميت فاليديتي لا دات فوقاش تسالى يعني لا كارت ديدونتيتي ديالك لا دات ديكسبيراسيون. بازا 27 12 22 نعملو. النيميرو ديال هاد لا بياس كون فيها هي 8 الارقام. بازا غنعدلو مالا paye de délivrance de la pièce d'identité. بلاصة paye فين خديت هاد البيز ديدونتيتي ديالك بيان سور المغرب. الوغ غنخليو هاد لي زيكون كوشي ونكليكيو على كريي مون كونط. نكليكيو على كريي مون كونط. عيطيلنا هاد لاباج هادي كونفيرماسيون لا كرياسيون يعني صالونا واحد ادريس ان ايميل ديالنا ايميل اللي دخلنا فيه غادي نمشيو باش كنكونفيرميو لادريس ديالنا. الوغ نمشيو ايميل. ها هو الميساج اللي تحت نوفو ندخلو له. ها هي ne pas répondre études en France arobase diffusion diplomatique etc. الوغ حنا مكايناش هادشي اللي كاين هو هاد اللين هذا غادي نكليكيو عليه. كليكيو عليه غادي يسربنا واحد لاباج تما فين غنكونفيرمي الكونت ديالنا. غنعاودو نكتبو لادريس الكترونيك ديالنا. في لادريس الكترونيك وتما نعملو مود باس. مود باس اللي باه اللي يكون المود باس ديدونتيفيون ديالنا في هاد لو سيت هذا ديال الكونت ديالنا. نختارو شي مود باس اللي تعقلو عليه اللي تعقلو عليه وصافي. Alors, cliquez là confirmer la création de mon compte. Alors, on a obligé de mettre un mot de passe les complexes. Alors,
نعدلو واحد الحرف ماجيسكول باقي ماجيسكول ونعدلو شوية الأرقام. Après, confirmer la création, bingo, enregistrer le code, voilà. Alors après, tourner la page AD, cliquer à me connecter à l'application Études en France. هنا فين غادي يردونا الاول، حنا فين غادي ندخلو الايميل ادريس ايميل ديالنا. انا مثلا انجستري ادريس ايميل ها هي مود باس غنكونيكتاو كونيكسيون صاوبوا لنا هاد لاباج هادي. انا هاد لاباج هادي يعني بحال تصرحيط لي انفورماسيون لادريس اللي بغا يكونتاكتي لسيت كامبوس فرانس اكسيتيرا. الوغ اول حاجه نديروها يمشي لنا جو سوي كانديدا، كليكيو عليها. هنا عندنا دي البلاصه فين غادي ندخلو لي انفورماسيون ديالنا لي ديبلوم. اون فالي ايتاب باغ ايتاب. نبداو هنا جو سي مون دوسيي فيها ثلاثه ديال الحاجات. جو سي ميز انفورماسيون بيرسونيل، جو رامبلي مون باني دو فورماسيون، جو سومي مون دوسيي لسباس كامبوس فرانس. الوغ هادي هنايا نبداو بهادي جو سي ميز انفورماسيون بيرسونيل. هنايا كيما كتشوفوا عندنا ان كومبلي مكتوب وحده. ملي يكون الدوسي ديالنا فيه جميع لي جوستيفيكاتيف اللي نحتاجو لي زانفورماسيون ديالنا تكون عندنا مكتوبه كومبلي. الوغ ندخلو هي فيها ثلاثه عاوتاني: ما سيتوياسيون بيرسونيل اكطويل، مون باركور اي مي ديبلوم اي مي كومبيتونس لينغويستيك. نبداو بيان سور بالاولى كيما كتشوفوا عاود ان كومبلي دايما حدانا. الوغ نبداو ايدونتيفيون اي فوتو. اول حاجه عندنا هنايا هي دي زانفورماسيون، يعني هاد البلاصه هادي فيها دي زانفورماسيون جينيرال علينا. هيدا عندنا الايميل ديالنا، هادي ليدونتيفيون ديالنا فهاد ليدونتيفيون ديال الكونت ديالنا. وهادي يكون فيه ام ا وشحال الرقم؟ 1 2 3 4 5 6 7 7 الرقم كيتكون جوج الحروف و7 الرقم. هذا ليدونتيفيون خصكم تعقلوا عليه، كل واحد عنده ليدونتيفيون ديالو خاص به. ليدونتيفيون هو اللي غادي نخلصوا به في لا بنك. في لا بنك باش نكونفيرميو الكونت ديالنا لاسوم هي 1100 ديال كامبوس فرانس ماروك و70 درهم ديال لا بنك، لي فري ديال لا بنك. الوغ بيان سور غيطلبوا لنا ندخلوا واحد لا فوتو ديزونتيتي. هما لي زانفورماسيون على لا فوتو سكان يكون واضح مزيان، لي زانفورماسيون كاملين هما هنايا. يعني ملي تمشيو تسكانيو لا فوتو ديالكم غادي يطلبوا لا يسكاني لكم يحاول يعمل لكم هاد يعملها بهاد لاطاي اللي طالب منكم هنايا بلا كاليتي ما تكونش فايته 50 كيلو اوكتي عاود. الوغ ابري ايدونتيتي هنايا غادي ندخلو لي زانفورماسيون بيرسونيل ديالنا: نون دو فامي، دات دو نيسونس، بي دو نيسونس، ليو دو نيسونس، بي دو ناسيوناليتي، برينون، سكس، يعني داكشي كارت ديدونتيتي، الرقم د لا كارت. لي زانفورماسيون اللي دخلناهم قبل يكونوا هنايا. اذا بغينا نموديفيوهم كليكيو sur موديفي، نقدروا نبدلوا اي حاجه دخلنا مثلا شي حاجه. و بيان سور غادي ندخلوا الجوستيفيكاتيف اللي هي فوتوكوبي د لا كارت ناسيونال، نسكانيوها تكون بلا كولور من احسن، بالكولور احسن باش تكون واضحه. حتى عاوتاني هي لا طاي ديالها 300 كيلو اوكتي، وتكون الفورما ديالها بي دي اف، جي بي جي و بي ان جي. الوغ ابري غادي ندخلو الكوردوني ديالنا، ادريس ديالنا، كود بوستال، نيميرو تليفون فيكس اللي كان عندنا، تليفون بورتابل، لا فيل، لا ريجيون، شي ساهل فيت في. ابري اذا عندك ستاتيو بارتيكولير دي كتخص لا بورس، لي بورسيي يدخل لا بورس، اللي ماشي بورسيي اللي خليها خويا. الوغ ابري ما كنساليو من هنايا نمشيو مون باركور اي مي ديبلوم. هنايا فين غادي ندخلو جميع لي ديبلوم ديالنا، لي فورماسيون، لي ستاج، جميع الشواهد اللي عندنا. اي شهاده ندخلوها. بيان سور اول حاجه هو ندخلو نحتاجو واحد السي في ديالنا. السي في فيه لي زانفورماسيون ديالنا ولي ديبلوم مجموعين كاملين. السي في نتوما عارفين كيفاش كيكون، لاطاي ديالو جديد مشكل اوكي، الفورما معروف، بي دي اف، بي ان جي، بي ام جي بي، كلشي ساهل. مون كورسوس هنايا فين غادي ندخلو لي ديبلوم ديالنا. حنايا عندنا une année d'études supérieures, un diplôme d'études supérieures, le bac équivalent, une année de lycée, concours, une autre activité. اي حاجه عندنا غادي ناجوتيوها. ملي كنسكليكي مثلا كليكي على باك او ايكيفالون اجوتي،
هاي هنا ندخلو لي زانفورماسيون على هاد لو ديبلوم اللي عندنا، لاني سكولير بيي لافي ليتابليسمون ديبلوم موين، وندخلو الكومونتير تاعنا على شي ديسكريبسيون على هاد الدبلوم بغينا نعرفو به اكتر ولا شي حاجة، بخي نكليك سو انجستري، وبلاش ملي كنسكانيو وملي كندخلو لي زانفورماسيون تكون جوستيفيكاتيف، الوغ خصنا ندوا سكاني هاد الدبلوم باش ندخلو. ابخي مي كومبيتونس لينغويستيك، هنايا فين غادي ندخلو تي سي اف ديالنا، فين غادي ندخلو تي سي اف سوا تي بي داب ديف نيمبورط كيل تيب ديال تي سي اف، هنايا غادي ندخلوه. بيان سور في الساعه اللي نكونو حنا دابا كنكريو لو سيت لو كونط ديالنا نكون باقي ما عندناش تي سي اف، الوغ غنمشيو غادي نسجلو في تي سي اف في لانستيتو فرونسي، وغادي يعطيونا واحد الاستدعاء، وهاديك الاستدعاء هو اللي غادي ندخلو هنايا بلي حنا زعما مسجلين في تي سي اف، وغادي ندوزو ان شاء الله. ملي تكون في لو ريزولتا كيصاوبوه على ستيشن فرونسي كتصاوبو ديريكت من الكونط ديالك، الوغ ملي كتخرجو الساعه اللي كيخرجو النتائج ديالو كتجبرهم. ابخي مون نيفو دو فرونسي اللي فيه غادي ندخلو النيفو ديالنا ديال فرونسي كليكاش موديفيي، غادي يطلبونا باش سبقنا قرينا فرونسي، بيان سور وي وي، payer فين قرينا، لا فين قرينا، ليتابليسمون فين قرينا، فوليوم دو كور دو فرونسي. هادي السيستيم ديال الدراسي ديالنا حنايا ميمكنناش نعملو بريسيزمون واحد لا ديرو شحال قرينا، يعني نعدلو لا موين والسلام. النيفو ديالنا اللي وصلنالو، بيان سور بحال الفرونسي عاوتاني يكون عندنا نيفو دونجلي حتى هي نفس الشيء بحال الفرونسي، الا عندنا شي ديبلوم في لونجلي ندخلوه، سينو ندخلو جوست النقط ديالنا ديال البكالوريا وديال لا كلاس. ابخي عندنا مي سيجور ان فرونس اللي سبق له باش فرنسا، يعني يكون عنده تيتر سيجور غادي يدخلو من هنا. الوغ ابخي ملي نساليو نجي سي مي انفورماسيون بيرسونيل ندخلو كاع لي انفورماسيون ديالنا، نرجعو جو سي سي مون دوسيي، ندخلو هنا جو رونبلي مون بانيي دو فورماسيون. هنا فين غادي نسيليكسيونيو لي فورماسيون اللي بغينا نقراوهم، كليكو سور اجوت انفورماسيون، نعطيو هاد البانيي هذا نختارو ما بغينا الدبلوم اللي بغينا نقراوه، اللي بغا بروميير اني د ليسونس يعني هي لا شاد الباك ديالو باغي كيفاش نقرا هاد شوز موا نكليكيو عليها، مثلا نبدا نعلم حنا بروميير اني د ليسونس. الوغ نكتبو نختارو كلشي وحدنا كلشي واضح، نختارو الفورماسيون اللي بغينا، مثلا نعملو ايكونومي جيستيون، نقدرو نختارو المدينه اللي بغينا، لا ريجيون ديبارتمون اي حاجه، حنا نعملو ايكونومي جيستيون عامه. ريشيرشي عطينا هكا ديبلوم يونيفرسيتي بغينا نعملو حنا ليسونس، نديرو ايكونومي جيستيون، نعملو ايكونومي جيستيون اني ان بروميير اني، مثلا لي زونيفرسيتي لي ديسپونيبل فيهم هاد لا فورماسيون. هي كلشي واضح كلشي سهل. نرجعو جو سي سي مون دوسيي، ابخي ملي كنعمرو الفورماسيون ديالنا لو سيت كامبوس فرونس ماروك هو اللي كيفيريفي ديك الجوستيفيكاسيون اللي دخلنا واش مقبولين، لي زانفورماسيون واش مقبولين، كلشي يكون عندنا كومبلي. ملي غنساليو يكون عندنا كلشي كومبلي في لو دوسي ديالنا، نجيو هنا جو سمي مون دوسي ليسباس كامبوس فرونس. الوغ هنا كيكون ملي يكون عندنا الدوسي ديالنا كامل كومبلي، تشوف هنايا كلشي كومبلي بالخضر كتكون كومبلي هنايا كومبلي. cliquer là, j'ai bien relu mon dossier, j'ai certifié l'exactitude des informations qu'il contient. Après, je soumets mon dossier à l'espace Campus France. Ça, le dossier de net, ça va, je vais traiter ouais, ou là où ça donne les universités. وديك الساعة هنا فين نبقاو نرجعو فين كامبوس فرونسي خلينا دي زانفورماسيون اللي دابا يقولوا لنا شي حاجة على الدوسي ديالنا ناقصها شي حاجة، هنا في هاد البلاصة هادي فين غادي نجبرو دي زانفورماسيون. وبيان سور هنا لي زيتابليسمون اكزامين مي كانديداتور، هنا فين غادي يكونوا لا ليست ديال لي زونيفرسيتي اللي اخترنا، وفين هنا فين غادي يعطيونا لي ريبونس، سواء غادي يعطيوهم لنا هنا سواء غادي يسردوهم لنا في الادريس ايميل ديالنا. شاك يونيفرسيتي كتبدل لا ميثود ديالها، شاك يونيفرسيتي عندها الطرق ديالها خاصه. الوغ حنا اللي كيبداو لي ريبونس كيبداو في شهر 4 في مواد افريل، الوغ نجيو نطلعو هنا ونشوفو في الادريس ايميل. الوغ هادو هما لي زيتاب باش نسجلو في كامبوس فرانس ماروك. اسكون دوا فيغ داكشي ساهل، مكاين حتى حاجه صعيبه. ابخي ملي كنسجلو تقابلتنا شي جامعه كنجيو جو سوي اكسبتي، غادي ندير عليها واحد لا فيديو ان شاء الله قريب، غندير عليها واحد لا فيديو قريب
وكنتمنى يكون عجبكم الفيديو. اذا عجبكم الفيديو كنتمنى تخلي تنوا الاعجاب، سبسكرايب، تسجلوا معنا، تابوناو في لاشين يوتيوب ديالي، تبارطاجيو مع لي زامي ديالكم ومع اللي كيهموا هذا الموضوع هذا. وشكرا والله يوفق الجميع.